والآن مع مشاركة أخرى من الشاعر مصلح بن فرحان الهذيلي البقمي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسيتوا بالخير، مرحبا بكم جميعا عند من حيابكم. هذه القصيدة في حفل محمد بن محسن، الله يوفقه ويرزقه الذرية الصالحة. أبدأ بذكر الولي ربي عزيز الجلال، الخالق اللي بذكره في المقال ابتديت، ويا هاج سيهات من شعرك بيوت نجزال، واسترسل أبيات شعرك لين أقول اكتفيت. يا مرحبا عند ابن عمي كريم السبال، يا ضيفنا اللي بعد جتك العزيمة لفيت. يا مرحبا بالضيوف إعداد منشى الخيال، في حفل محسن ذعار اللي بدار الكويت. يا محسن أنت ولد شيخ يشيل الثقال، اللي احتوى للمراجل وانت منها احتويت. ابن عبا مكمل الماجوب في كل حال، ونشهد انك نصيت الطيب يلي نصيت. ترى النسب والكرم والمرجله راس مال، وانت جمعت الثلاث ومن طعمها ارتويت. ومبروك يا محمد، الله يرزقك بالعيال، نقيت طيب النسب والعز يومك نقيت. انسابك عتيبه الهيلا ونعم الخوال، امجادهم تتعبك يلي بحثت وقريت. انسابك عتيبه الهيلا ونعم الخوال، امجادهم تتعبك يلي بحثت وقريت. وربعي هذيل البقوم مخضبين السلال، قبيل تنجالها السمعه وهيبه وصيت. من عزوة في المغازي يسهجون الحلال، اللابه اللي تعزك لا غبنت وبليت. سموا البقوم الرجال منزحين الرجال، عدوهم ما يذوق النوم وقت المبيت. وانا سعودي من اهل العز واهل العدال، واحب شعب البلد واحب شعب الكويت. وصلوا على الهادي المبعوث وافى الخصال، واختم بذكره بيوتي يوم منها انتهيت. وسلامتكم جميعا.